صوت البرلمان الأوروبي أمس الخميس 16 فبراير الجاري على قرار جديد يدعو إلى تمديد ما سماه الإجراءات المتخذة ضد ممثلي قطر لتشمل ممثلي المغرب، وذلك من خلال منعهم من الوصول إلى الدورات البرلمانية الأوروبية. ودعا القرار إلى تطبيق أفضل لقواعد السلوك ولا سيما العقوبات المالية في حالة المخالفات، ومراجعة قائمة أنشطة النواب المحتمل تعرضهم للعقوبات، وحظر أي نشاط مقابل أجر يمكن أن يؤدي إلى تضارب في المصالح مع ولاية النائب. وتم تبني القرار بأغلبية أزيد من 400 صوت مقابل 3 أصوات وامتناع 133 عن التصويت. ويأتي القرار الجديد على خلفية فضيحة الفساد المزعومة لصالح قطر والمغرب والمعروفة بقطر جيت ومغرب جيت التي هزت البرلمان الأوروبي. ووفق ما تسرب من التحقيق الذي تجريه العدالة البلجيكية، فإن نواب البرلمان الأوروبي الموقوفين قد ذكروا أسماء مسؤولين مغاربة كبار يتورطون في دفع الرشاوى وتنظيم السفريات، وهو ما جعل العدالة البلجيكية تصدر مذكرات توقيف في حق هؤلاء المتواجدين فوق الأراضي الفرنسية.